هيدا تاني يوم لنا، يعني شو بقولوا، يعجز اللسان عن مصر. كتير حلو الجو، بجنن الأجواء، العالم وهيك، وال location رائع كتير، في هيك good vibes، العالم جاية لتنبسط وتشتري وكل شيء، so كل شيء ظابط. New collection لبستها هيدا ال iconic cube، هيدا اللي دايما موجود وعلى طول و since 2005 لليوم بيتغير بطريقة أو بأخرى. وعنا كمان الألوان السمري هلا، الألوان القوية، ال pink، ال blue. عندك الخواتم، خلينا نشوف الخواتم كمان. So ال necklaces، عنا الاشياء ال simple for the day, for every day. عندك statements، هيدا خاتم واحد. Yeah, this is one ring, it's my favorite. و this is the new. ما فيني خبرك شو بياخدوا وقت، بس شوفي شو practical و original. يعني اللي حلو انه صعب شوي تلاقي اشياء مثل هيك برا، بالاخص بال finishing، بال concept، كل شيء. يعني بحب عن جد شغلي كثير، ودائما بيعطيني compliment، wow شو حلو، يعني وهو صعب، يعني ما بيعجبه كل شيء. يعني هيدي تاني مشاركة لنا، بس نحن ان شاء الله يعني باذن الله انه شوي شوي يعني عم نفوت هيك على مصر شوي شوي.